فيصل الحذيري وبسام الحمراوي. شهودي خضيتني يا اخي، خضيتني. يا شنو خضيتك؟ كعبرونجين انا نخض فيك ريت. شو اخي، شو عاوز انت؟ شو تبي شوية خليها من نفس الجبده جبد. خذ الجبده، خذ الشيشة اخي، خذ الشيشة. شو بيك اخي؟ شو؟ ارتاح ارتاح. ايش يا اخي؟ مين انت؟ مين؟ شنو مين انت؟ ما عرفتنيش انا شكون؟ مو عارفك اخي. انا ابو الزنبلاء. اهلين ابو زكلات. ارتاح ارتاح اخي. ابو الزنبلاء، زنبلاء. ابو زنبلاء. زنبلاء. ابو زنبلاء. صحيح. ارتاح اخي ارتاح. من وين انت اخي؟ من وين؟ انا من تونس. اهلين اهلين بتونس، اهلين. على فكرة تونس دي حبيبتي شقيقتي، بحبها والله العظيم، على عيوني، على عيوني. انا من عيوني ما تجبدليش، انت في سوريا عيوني لا. شو اخي؟ بقول لك تونس تاج راسي يا اخي، تاج راسي. تاج راسي، تاج راسي. اللغة هذيك شبعنا منها، هذيك بتاع تاج راسي وعلى عيوني وكل بلدي الثاني. ايش بيك تقول جرد وصوف كيف عارف على كرتاج؟ لا لا اخي، انت يزب لقوفه بتاع كايرين. اخي شو عاوز انت؟ بدلت الجو بجو. شو عاوز؟ اطلع بهم، اطلع. شو اطلع بيهم؟ اعطيني الغنيمة. ايه؟ الغنيمة. وانا ما عندي غنيمة اخي، ما عندي. تو اعطيني الغنيمة. هي شي. اعطيني الغنيمة. ما عندي غنيمة اخي، شو معني الغنيمة؟ شبيح انت ولا ماك شبيح؟ اخوي لا لاني شبيح، لا عباث يا اخي. ما ماك شبيح؟ سألت عليك قالوا لي راه انت شبيح. لا اخي ماني شبيح، ماني شبيح. كيفاش ماني شبيح؟ بشوي ساعة، انت ساعة سني ولا علوي؟ لا ماني سني وماني علوي، انا ماروني يا اخي، ماروني. أه؟ ماروني. استنى ذي نسأل عليها عارفي، خاطر انا جديد في دومين القتال. انا عارف. الو صقر ثلاثة، صقر ثلاثة. شو صقر؟ مش صخر، صقر. انا صقر. ايه شو يا ابني؟ قال لي دجي ماروني ولا شنو نعمل له انا؟ اخي ماروني، انا ماروني. شو دجي؟ ايه تي معناها شنو؟ كافر. ايه تي معناها ايه ولا شبيح، شبيح هيك مزمر عليك ورصلح ايه انا مزمر عليك شبيح يا ودي. قالوا لي شبيح. شو عم تزمر اخي؟ يا ودي مزمر عليك. اخي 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 شنو الله اخي؟ شو والله ابوس ايدك اسمع الريق هذاك الكل ما تعملوش معايا. ابوس ايدك يا ودي ما تبص، شو قلت ما تبص ايدي؟ بس ايدي. ابوس شعرك اخي. ما تبص شعري، ريد ريد، اطلع به، اطلع به. انا ما عندي يا اخي، ما عندي. اطلع به، انفض روحك، انفض روحك. ليه يا اخي؟ شو هيدي؟ هذا هذا الاعدام شنقا حتى الموت بالرمي بالرصاص. شو؟ صح، هذا هكا تعملك اعدام شنقا حتى الموت رميا بالرصاص. اعدام شنقا بلام. شي يهمك في امي انا بلام وتتشرط بالشموت، تتشرط. شي يهمك فيا انا نشنقك ولا نشلطك؟ شي يهمك؟ وسع بالك اخي، وسع بالك. اسمع الريق، وسع بالك. هذاك بتاع الصينيين نحيه. خد بالك، خد بالك، ارتاح ارتاح. ريق فزت الشاورما ما تعملهمش معايا. خدوا لك، خدوا لك. شنو هذا؟ شنو هذا؟ 4 ليرات. 4 ليرات تزمر بها من 4 ليرات؟ شنو البرد هذا الخرب هذا؟ شنو هذا؟ قالوا سوريا وقالوا لي فما غنائم والعاب وواحد وين؟ ما عندي اخي، ما عندنا، يكذبوا عليك. شنو يكذبوا عليك هذا؟ شو اخي؟ شو عم ارتاح ارتاح، خد ال4 ليرات شد بيهم سروالك اي روحك، وبعدين حوديك شامية يا اخي. تعطيني شامية؟ يا ودي اختاري من الشامية، برص امك هربت من الشوكوطة ومشيت نلقى شامية. اختاري. لا يا اخي لا. لا. يعني شامية يا اخي، من لم يتزوج شامية. انا صغري قد كنت هكا فرخ امي كسكروت شامية والعب كسكروت شامية وبرا. ما نحبش. لا لا ما نحبش. انت ما بتسمع من لم يتزوج شامية مات اعزب. يا ودي خل موت اعزب، ايش يهمك في امي انا؟ ايش يهمك في؟ بس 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 اطلع بالغنيمة. انا مش شامية برك. انا راح اعطيك تبولة. واعطيك شامية. ومرقة لوبيا. وطحينة كمان. ها؟ ايه الطحينة. إيه. شو؟ ادي عندنا منها شكاير في تونس، عندنا منها برشا. ليه؟ بين الكوشة والكوشة تلقى كوشة معبية بالطحينة بعد. ما سمعت شو معني كوشة؟ كوشة، كوشة يعني الفرن، فرن فرن. طيب، طيب. عندنا. ارتاح ارتاح. ارتاح. انا راح زودك مع الشامية ومع الطحينه ومع كذا وكذا. راح اردك مع الجيش، جيش بشار اخي. ما قال جيش بشار، يجي شو قال بس شكون بشار؟ شو؟ يعجبك قال جيش بشار، جيش بشار شنو؟ ما بتعرف بشار اخي؟ شو كتحول؟ ما بتعرف بشار؟ يا سيد بشار العروبة. اي عروبة؟ بشار البلادي. ما بتعرف بشار؟ يا ودي يا معلم يا عقل، ايش بك تحول باب الحارة؟ ايش لك يا ابو زكرة؟ شو ما بتعرف بشار؟ عيط لي زعيم سوريا. اي ودي مش بيه نعرف. بشار العروبة، بشار الاسلام. الله اكبر، بشار الاسلام، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. اي سكت ولا؟ يا شقيف اسكت يا ابو حمزة. ما بتعرف بشار؟ لا يا معتز، يا العقيدة معتز يا كواسر يا خربت على راسك، خربت يا باب الحارة يا شوف باب الحارة يا شقيف. ما بتعرف اسمي؟ ما بتعرف بشار؟ يا معلم ليه؟ برص امك شقيق. سكت ولا؟ شقيق يا برص برص امك، برص امك شقيق. خريب الزون يا عيوني، خذ لي حقي يا عيوني. ما قتلوا حي زنبلة، قتلوا المؤتمن والحاكم والحاكم والحاكم. فيصل الحضيري وبسام.